بتبُص على تصميمك وبتحس إن في حاجة ناقصة، سواء كانت الshadows مش واقعية أو الإضاءة نفسها مش موزونة صح. طب تعرف إيه هي تدرجات الإضاءة أو الreflections؟ في الفيديو ده النهارده هاكشف لك أسرار بسيطة بس حرفيًا هتحول لك تصميماتك العادية لتصميمات احترافية وجامدة. بس قبل ما أبدأ في الفيديو ده ضروري تروح تعمل save أو watch later على اليوتيوب لإنك هتدوّر عليه بعد كده مش هتلاقيه بسبب الalgorithm بتاعة اليوتيوب. وطبعًا ما تنساش اللايك وفنجان قهوتك التمام عشان يالّا بينا أيها الفنان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إزيكم عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير، أهلًا وسهلًا بكم في حلقة جديدة وقوية من البلاي ليست الأعظم على الإطلاق، بلاي ليست خطوات التصميم، واللي بنحاول نحل فيها المشاكل اللي بتقابل المصممين اللي مش بيقدروا يحلوها. فلو لسه أول مرة تشوفني ما تنساش تنزل تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس، ولو أنت أصلًا فرد من أفراد العيلة اللي داخلين على ال11.000 ما شاء الله ربنا يبارك فيهم كده ويوصلوا ل100,000 قريب، ما تنساش تنزل تعمل اللايك والكومنت التمام اللي يشجعني نكمل باذن الله عشان انا بجد حرفيا بعشق كومنتاتكم. وخلينا قبل ما نبدا الشرح حابب اشكركم جدا على كومنتاتكم الحلقه اللي فاتت من البلاي ليست ديت، الحلقه الخاص بالكومبوزيشن. بجد يعني شويه كومنتس تحفه وجميله جدا، تسلموا لي بجد. انا بقرا اصلا الكومنتس بحس كده ان انا عايز اديلكم عينيا اديلكم قلبي، يعني خد قلبي مش عاوزه بجد والله. تسلموا لي وربنا يا رب يديمكم معايا ونوصل لمشوار ال 100,000 سبسكرايبر قريب، وربنا يوفقكم ويسهل لكم الحال. بعد ما عملنا انسبيريشن زي ما عملنا في حلقه التغذيه البصريه، بعدين رحنا فكرنا في فكره تكون كرييتيف وجديده بنفس طرق ايجاد الفكره اللي عملناها في الحلقه اللي بعدها. بعد كده رحنا سرشنا على الصور وجبنا الصور المناسبه الجامده جدا مع منظور مناسب من خلال الحلقه بتاعت ايجاد الصور. بعدين الحلقه اللي فاتت بقى رتبنا الصور جوه التصميم مع احجام مناسبه. يجي الدور على ايه بقى؟ يجي الدور على تظبيط الاضاءه والشادوز في التصميم. وقبل ما نتعمق في الحلقه لازم افهمك حاجه مهمه جدا الاول. ايه الفرق ما بين الوايتس والهايلايتس والميد تونز والشادوز والبلاكس؟ كل المصطلحات اللي احنا لسه ذاكرينها دلوقتي ديت هي الفرق ما بين قوة الإضاءة أو درجة الإضاءة. فلما نقول إن الإضاءة لاسعة أو أوفر اكسبوجر، معنى كده إن الإضاءة عالية جدا جدا جدا، ومعنى كده إنها بتلعب في الجزئية الخاصة بالوايت. وهنا بتكون درجة الإضاءة ما بين 90% ل 100%. ولما نيجي نطفي شوية الإضاءة ديت ولا تزال فاتحة برضو ومنورة بنقول عليها الهايلايت، وهنا بتلعب ما بين ال70% لل90%. اما لما نشوف الصوره لا هي فاتحه ولا هي غامقه فهنا بتلعب على الميد تونز، وهنا بتبقى درجه الاضاءه ما بين ال30% لل70%. طب هنغمق اكتر فهنا بنروح للشادوز، وهنا بتلعب ما بين ال10% لل30%. تحت كده من ال10% لل0% بتكون البلاكس، وبتكون الاضاءه ضعيفه جدا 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 لدرجه ان انت مش بتلاحظها اصلا، بتحس ان انت شايف لون اسود. عاوز اقول لك بقى ان شويه الحاجات اللي احنا لسه قايلينهم دول هنحتاجوهم في حلقه جايه، وهتحتاجهم عامه في شغلك وهنطبق عليهم اخر الحلقه. يبقى مراجعه سريعه كده، من 100% ل 90% هي الوايت، ومن 90% ل 70% هي الهايلايت، ومن 70% ل 30% هي الميد تونز، ومن 30% ل 10% هي الشادوز، 10% ل 0% فهي البلاك. في معلومه بنقولها كتير في حلقات استشاره تصميمات خاصه بالشادوز، الناس اللي متابعه استشاره تصميمات هم اللي هيعرفوها دلوقتي بشكل سريع. ايوه، مفيش شادو لونه اسود، there is no black shadows. بس الحقيقه ان ساعات الشادو ممكن يكون لونه اسود. ايه ده يا ابو حميد، انت كل ده كنت بتضحك علينا؟ لا يا عم انا اتصدمت فيك يا عم. اصبر عليا يا صديقي ما تستعجلش، انا كل مره بقول لك ان الشادو لونه نفس لون السطح اللي نزل عليه. حصل ولا ما حصلش؟ لو السطح لونه اخضر هيكون الشادو لونه اخضر غامق، ولو السطح لونه ازرق هيكون الشادو لونه ازرق غامق. طب لو السطح لونه ابيض او جراي هيكون لونه جراي غامق او اسود. علشان كده بقول لك ان الشادو مش لونه اسود، هو لون السطح اللي نازل عليه. نيجي بقى لجزئيه مهمه، وهي ليه في كذا شكل للشادو. شكل الشادو يا صديقي بيتحدد على حاجتين: مصدر الإضاءة وشكل الحاجة اللي نازل عليها الإضاءة. فلو الإضاءة قريبة مش هتكون زي الإضاءة البعيدة، ولو مصدر الإضاءة ناعم مش هيكون زي مصدر الإضاءة الحاد أو الهارش، وبرضه لو الإضاءة قوية مش هتكون زي الإضاءة الخافتة. غير بقى مصدر الإضاءة نفسه هو صغير ولا كبير. كمان الشادو بتاع الكورة مش شبه الشادو بتاع الصندوق، والشادو بتاع الورقة مش شبه شادو المنديل، مش شبه شادو الزجاج. كل دي عوامل بتأثر على شكل الشادو اللي حاصل. فلما تيجي تظبط الشادو لازم تراعي كل التفاصيل دي. لا الموضوع شكله كبير مش لاعب، لا شكرا. الموضوع ولا كبير ولا غيره، انت كفايه بس تحاول تطبق على الكلام اللي احنا لسه قايلينه ده وحرفيا هتطلع عظمه. بس سؤال، ايه هي انواع الاضاءات؟
الاضاءات في منها الطبيعي وفي منها الصناعي. فلو بصينا على مصدر اضاءه طبيعي زي اضاءه الشمس مثلا على سبيل المثال، هتلاقيها ان في وقت الشروق ووقت الغروب بتدي لك ضوء ناعم كده وسوفت وهادي، لكن وقت الظهر هتلاقي الشادو هارش وحاد. اما الضوء الصناعي سواء كان اللمبات او الليدات او غيرهم فبتختلف على حسب حجمها. فالاضاءات الكبيره والقريبه بتدي شادوهات هارش وقويه، لكن لو نفس الاضاءه الكبيره ديت بعدناها شويه هتبدا الشادوهات تكون انعم وتكون اخف. طب الصغيره القريبه طالما قريبه هتدي لك شادوهات هارش وباعلى قوتها، لكن لما نيجي نبعدها اكتر هتبدا تضعف وتتلاشى لحد ما تختفي خالص. فبكده نوصل ان حجم الشادو او قوته بيتحكم فيهم مصدر الاضاءه من حيث القوه ومن حيث الحجم ومن حيث قربه او بعده من العنصر اللي نازل عليه الاضاءه. طب ما يا ابو حميد الشمس اللي انت لسه قايل عليها وقت الظهر بتدي لنا شادوهات حاده رغم ان هي بعيده جدا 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 عننا، ده لان مصدر الاضاءه اللي هو الشمس اللي انت بتتكلم عنها عالي جدا لدرجه انها توصل لك الضوء من البعد ده. انت لسه قايل انها في الشروق والغروب بتدي شادوهات سوفت وناعمه ولذيذه، ما هي نفس مصدر الاضاءه وقوتها نفس القوه. هقول لك انا لان مصدر الاضاءه اللي هي الشمس في وقت الشروق والغروب الضوء نفسه بيعدي من الغلاف الجوي من الجنب، فبيعدي على كذا طبقه من طبقات الغلاف الجوي فبيحصل له تشتيت، عامل بالظبط زي الديفيوزر اللي بيستخدمه المصورين، بس ده سبحان الله رباني، ده اللي ربنا خلقه. لا تكمل الفيديو قبل ان تقول سبحان الله. نرجع تاني بقى لموضوعنا اللي هيهمنا في الكلام ده ايه، اننا لو شغالين على تصميم من الصفر فهنحدد مكان مصدر الاضاءه ونوعه وحجمه وشكله عامل ازاي، وبناء عليه هنبدا بقى نرمي الشادوهات اللي جوه التصميم بناء على مصدر الاضاءه، فاحنا فاهمين الدنيا هتكون ماشيه ازاي جوه التصميم. بس لو انت شغال على ان انت بتدمج صوره جوه صوره تانية فانت هتحلل مصدر الاضاءه اللي جوه الصوره ده عباره عن ايه، وبناء عليه هتدمج بقى العنصر الجديد بتاعك جوه الصوره بناء على مصدر الاضاءه الثابت اللي جوه الصوره. فانت فهمت الدنيا ماشيه ازاي، فانت بدات ترمي الشادو صح. وهنا نيجي لجزء مهم وهو شكل الضوء والظل هيكونوا عاملين ازاي جوه التصميم. لما نيجي ندمج حاجه جوه التصميم بعد ما حددنا خلاص مصدر الاضاءه بتاعنا، فهيبدا ينزل ضوء من الجزء اللي فيه مصدر الاضاءه بشكل مباشر على العنصر، وبناء عليه هيترمي في الاتجاه المعاكس الظل بتاع الضوء ده. مش العنصر اللي بنحطه ده بيحجب الضوء يبقى في شادو على الارض، وطالما في جنب مش واصل له النور من الناحيه الثانيه من مصدر الاضاءه يبقى في شادو في الحته اللي مش واصل لها نور. ولو العنصر اللي احنا بندمجه ده واقف على الارض فاكيد عشان نبين التلامس لازم يكون في ظل ما بينه وما بين الجزء اللي ملامس الارض، وده اللي بنقول عليه الكونتاكت شادو، وده الظل اللي بيقول لي اذا كانت الحاجه دي لامسه الارض ولا لا. ثم يجي بعده الكاست شادو وهو الظل اللي اترمى على الارض نتيجه الضوء اللي نازل على العنصر. وبالمناسبه الكاست شادو ده هو اللي بيبين حجم العنصر نفسه. طب احنا رمينا الشادو على الارض، بالنسبه بقى للعنصر ايه ظروفه؟ العنصر بقى نفسه هنعمل له دوج اند بيرن، الدوج للاضاءات والبيرن للظلال، فبنبدا نجسم بيهم العنصر نفسه بناء على مصدر الاضاءه اللي عندي او مصادر الاضاءه اللي عندي، الضوء نفسه رايح فين وجاي منين. جنب الدوج والبيرن عندنا حاجه احترافيه اكتر اسمها الريفليكشن. تعرف ايه عن الريفليكشن؟ تعال نسترجع مع بعض ذكريات الابتدائي لما كانوا بيكلمونا عن الالوان، ان الضوء نفسه بينزل على اللون فاللون بيمتص الوان معينه من اللون الابيض وبيعكس باقي الالوان. فاكرين القصه دي؟ نفس النظام هنا، مش النور اللي نازل ده نازل على العنصر وعلى الارض يبقى هيحصل انعكاس من العنصر ومن الارض، وقوه انعكاسه دي هتتحدد بناء على درجه اضاءه العنصر نفسه. فلو كان العنصر ده ابيض او وايت زي ما قلنا هيكون انعكاسه عالي، بالنسبه لو كان مثلا هايلايت هيكون اقل، لو كان ميد تونز هيكون اقل، لو كان شادوز هيكون اقل، لو بلاك مش هيعكس اصلا. بس هيعكس الكلام ده فين؟ هيعكسه في الهواء. علشان كده الناس اللي متابعه بقى في استشاره التصميمات قلناها كذا مره، لما يكون العنصر فاتح في حته ابدا اعمل توهج حوالين العنصر مش جوه العنصر بس، بره العنصر نفسه هيدي لك واقعيه اكتر. ودي بالمناسبه تركايه من تركاتي انا شخصيا اللي بعملها في تصميماتي واللي بتبين الحاجه واقعيه جدا لان مش اي حد بيعملها، وهنطبق عليها باذن الله في التوتوريالز بتاعتنا. نرجع تاني لموضوعنا. طب لو العنصر اللي نزل عليه الاضاءه ده شفاف، لو العنصر ده شفاف فالضوء هيعدي من جواه ويدي الانعكاس نفسه على الارض، وده اللي بيحصل لما تيجي تشوف صوره ازازه شفافه مثلا جواها زيت فبتلاقي انعكاس الزيت اللي هو لونه اصفر مثلا على سبيل المثال على الارض. نفس القصه هنشوف درجه اضاءه الارض نفسها وايت ولا هايلايت ولا ميد تون ولا شادو ولا بلاك، وبناء عليه هيحصل الانعكاس من الارض على العنصر. هو العنصر بيكون عليه ريفليكشن من الارض؟ ايوه يا صديقي، بس للاسف محدش بيهتم بيه، عاوزك انت تهتم بيه. ونيجي بقى هنا لنقطه مهمه قوي.
فاكر لما قلت لك في حلقة التغذية البصرية انك عاوزك تفصل ما بين الإضاءة والألوان. طب ازاي هفصلها دي يا ابو حميد؟ هندخل في تفاصيل اكتر قريب، بس انا دلوقتي عايزك تتعامل ان الإضاءة ديت هي انعدام اللون، واللي ليها مسميات كتير زي الدي ساتيوريتد او البلاك اند وايت او نظام الالوان المعروف الجراي سكيل. فلو عاوز تشوف إضاءة صورة معينة شيل منها اللون من القصة، روح شيل خلي الساتيوشن بتاعها صفر. مجرد ما هتعمل كده انت حرفيا هتكون شايف بس إضاءات الصورة. وهنا نقطة مهمة قوي، وهي ان انت لما تيجي تعمل انسبيريشن عايزك بقى تبص على فكرة الإضاءة، تتخيل مصدر الإضاءة ده شكله ايه، جاي منين، قوته سوفت ولا هارش، من خلال تحليل الإضاءة بتاعت التصميم او بتاعت الصورة اللي انت شايفها قدامك. فعشان ده كده هيقوي لك المخزون البصري وهيقوي لك الذاكرة البصرية. نيجي بقى لجزئيه مختلفه، وهي جزئيه الدبس او العمق من خلال الاضاءه. احنا كديزاينرز بنوظف الاضاءه في التصميم عشان تدينا عمق وتخلي فيه فوكس على الحته اللي قدام اللي فيها العنصر الرئيسي بتاعي في التصميم. فبمجرد ما بنيجي نشتغل على تصميم فيه دمج بقى وباك جراوند وكده، بنبدا نعتمد انك كل ما تخش لجوه او تبعد عن الكاميرا كل ما بيكون في حاجه اسمها هيز او ضباب، علشان لما تيجي تقرب للكاميرا تلاقي الحاجه هاي كونتراست او واضحه. طب الضباب بقى اللي جوه ده بيتعمل ازاي؟ عن طريق انك بتفتح البلاكس للحاجات اللي جوه خالص لحد ما توصل للشادوز او الميد تونز، باذن الله هنطبق على كل اللي بنقوله دلوقتي ده كمان شويه. وقبل ما ندخل في الجزء العملي خلينا ندخل على فقره الاسك. وسؤال النهارده بيقول لو عندك شادو حاد على سطح لونه ابيض هل هيتغير الشادو لو السطح كان بلون مختلف؟ مستني اجاباتكم في التعليقات، واحلى تعليق زي ما اتفقنا هيتثبت في الفيديو. ويلا بينا على الجزء العملي. وقبل ما نبدا في حاجه تطبيقيه مع بعض، انا اوريدي جهزت برضو نفس النظام، بعض الصور اللي احنا هنستخدمها. يعني قلت مثلا ايه، نجيب الصندوق ده نبدا نوظفه في الباك جراوند ديت ونطلع منه الحمامتين دول ونشوف الدنيا هتكون ماشيه ازاي. فانا عشان ابدا اشتغل اصلا على الظلال وعلى الهايلايتس والاضاءات والكلام ده كله اللي احنا اتكلمنا فيه النهارده، محتاج ان انا اعرف الادوات اللي انا هشتغل بيها. وبصراحه انا مش هشرح الادوات دلوقتي، انا كده كده في ان شاء الله شرح الادوات بشكل مفصل جاي قريب جدا. يعني مش بقول لك هنعمله، لا ده هو اوريدي خلاص احنا داخلين عليه بشكل مباشر، علشان انا ملاحظ ان في مشكله كبيره جدا عند الشباب في استخدام ادوات الفوتوشوب اصلا. تمام، فاحنا باذن الله هنظبطوها الحته ديت قريب جدا. فادوات الاضاءه اللي عندي هنا في البرايتنس اند الكونتراست، وفي عندي الليفلز، وفي عندي الكيرفز، وفي عندي الاكسبوجر. طيب واحده واحده كده احنا هنعمل ايه النهارده؟ احنا هناخد الكيرفز بس كده نشوف الدنيا هنعمل بيها ايه، او ازاي ممكن نطلع بيها بنتيجه كويسه. طيب الكيرفز دي عباره عن ايه؟ لما نيجي نبص قدامنا هنا في السلايدر اللي قدامنا ده هتلاقي فيه خطوط في الباك جراوند لو واخد بالك منها. إيه بقى عبارة عن إيه الخطوط ديّة؟ دي عبارة عن اللي إحنا لسه قايلينه النهارده في الحلقة. إزاي؟ عندك الwhites، عندك الhighlights التقاطع ده، عندك الmid tones، عندك الshadows، عندك الblacks. فأي حاجة هتبدأ تتحكم فيها تطلّعها تنزّلها، أنت بتتحكم في الجزئية الخاصة اللي إحنا لسه متكلمين فيه. طيب بناءً على إيه أطلّع أو أفتّح، يعني أفتّح بالتطليع والّا النزول والّا هتبقى ماشية إزاي؟ بناءً على السلايدرين اللي موجودين في الجنب دول. فعندي مثلًا السلايدر اللي تحت بيقول لك إن هنا البلاك أو الأسود، وكل ما تروح هنا هيبدأ يفتح معاك للwhite. نفس النظام هنا بلاك وكل ما تفتح هتروح معاك للwhite. فأنا مثلًا هنا في الshadows زي ما إحنا متفقين، إيه اللي هيحصل لو خدت الshadows ديّة نزّلتها لتحت؟ أنزل تحت معنى كده إن أنا هاروح في السلايدر اللي على الشمال ده للبلاك، فهيغمق معايا أكتر. فتيجي نسحب كده مثلًا في الshadows هيبدأ يغمق المناطق اللي في الصورة اللي فيها shadows، هيغمق الshadows يوديها لفين؟ للblacks. فأنا لو خدت الshadows دي ونزلت بيها كده، حوّل كل الshadows لblacks، بالإضافة إلى إن الcurve لمّا اتسحب معايا خد كمان الmid tones غمقها، وخد الhighlights وغمقها، لكن الwhites زي ما هي. طب إيه اللي هيحصل لو فتحنا الhighlights لمكانها زي ما كانت؟ هيفضل المكان المنوّر هيفضل منوّر، الwhites زي ما هي، لكن الmid tones برضه اغمقت. وهكذا بتبدأ بقى تعدّل بناءً على اللي أنت شايفه مناسب في الصورة اللي عندك. لكن فكرة بقى إن أنت تخش تتفرج على واحد يقول لك لأ أنت بس مجرد تعالَ نعمل reset كده من هنا، أنت مجرد بس اسحب هنا أنت غمقت الصورة، هو أصلًا مش فاهم هو سحب هنا ليه. تمام، لأ خلّيك أنت فاهم، خلّيك وأنت بتتفرج على الtutorials الموجودة تكون فاهم هو بيعمل إيه أكتر منه هو شخصيًا. ف نرجع تاني لل الslider بتاعنا. طب إيه اللي هيحصل لو خدنا الwhites سحبناها لتحت؟ سحبناها لتحت معنى كده إن إحنا بنغمّق، معنى كده إن الصورة هتبدأ تنطفي. بُص اللي هيحصل، الصورة بتبدأ تنطفي معانا لحد ما توصل للأسود. طيب الblacks لو سحبناها لفوق، تبدأ تفتح الblacks تروح للmid tones، بعد كده تروح sorry تروح للshadows، بعد كده تروح للmid tones، بعد كده تروح للhighlights، بعد كده تروح للأبيض.
طيب إيه اللي هيحصل لو سحبناها يمين؟ ما هي نفس النظام، هتروح برضه لل هتبدأ تغمق بقى، لإن إحنا أصلًا already في الblacks تمام، هتبدأ تغمق أكتر، تغمق أكتر للmid tones، هتغمق أكتر في الhighlights، هتغمق أكتر في الwhites لحد ما توصل للwhites أصلًا كده هيبقوا خط على خط واحد، فمش هيقفلها كصورة سودا خالص يعني. تعالَ بقى نبدأ نشتغل على الصورة نفسها كdesign ونشوف هنتعامل معاها إزاي. طيب أول حاجة أنا عشان أدمج الصندوق زي ما قُلنا في الحلقة اللي فاتت، الناس اللي ما شافتش الحلقات اللي فاتت ضروري تروح تشوفها خاصةً في الplay list دي، أنا مش باقول لك شوف القناة كلها، باقول لك شوف خطوات التصميم بالترتيب كده، خش play list أنا باحاول أرتبها لك أول بأول. فأنا عشان خاطر أبدأ أضبّط الdesign عندي، أعرف الأول خط الأفق بتاعي فين، فبناءً على الخطوط مثلًا اللي في الجنب دي تقريبًا هيكون هنا كده، تعالَ نسحب مثلًا هنا كده تقريبًا كده من منظوري بالشكل ده. تعالَ بقى ناخده الصندوق نفسه هنحطّوه في التصميم، لأ، اللي شاف الحلقة اللي فاتت عارف إحنا هنعمل إيه دلوقتي، نبدأ نروح على صفحة جديدة ونبدأ نشتغل على الصندوق إن إحنا نعمل له remove background. طب بعد ما نعمل remove background إيه اللي هيحصل؟ في بُص مشاكل بسيطة، تعالَ بقى إيه نعالجها. طيب هنعالجها أهوّة أوكي، حددناها بعد كده شِلناها من المَصَب، وبعدين أنا عايز بقى الshadow اللي تحتيها، لإن ده الcontact shadow اللي إحنا لسه متكلمين عليه النهارده، وده contact shadow بتاعها الطبيعي بتاعها، فلأ خلّيه عندي وخلّيها multiply وخلّينا نعمل لدي convert to smart object. تعالَ نسحب الصورة اللي قدامنا ديّة على التصميم بتاعنا. طب هنحطها بناءً على إيه يا أبو حميد؟ بناءً على الحلقة اللي فاتت، نفس النظام بتاع الحلقة اللي فاتت، فلو ما رُحتش شوف بجد ضروري لازم تشوف الحلقة اللي فاتت، تمام؟ طيب هتتحط كده تقريبًا هنبدأ نسحب الخطوط بتاعتها. في خط الأفق تقريبًا هيكون في الجزء اللي إحنا حددناه هنا ده، خلّيه مثلًا باللون الأبيض، تمام. إيه اللي هيحصل بعد كده؟ هنبدأ بقى خلّينا بقى نعمل مثلًا link هنا ما بين الليارين، ونبدأ نسحب دول كده بحيث إن خط الأفق يكون متماشي مع بعضه، تقريبًا هيكون في الشكل اللي قدامنا ده، وخلاص اخفي ديّة دلوقتي مش عاوزها. تبدأ بقى إيه، عايزين نكبّر الصندوق شوية، هنكبّر الصندوق في مكانه كده؟ غلط، أومال هنكبّره إزاي يا أبو حميد؟ زي ما قُلنا برضه في الحلقة اللي فاتت، هنثبّت الanchor point ونكبّره. طب أنا هي كده مناسبة بالنسبة للطريق، هي صغيّرة وبتاع، بس أنا عايز الصندوق أكبر، إيه الحل؟ أخُش يمين وشمال؟ مش نافع، هاكبّر هتبعد، ما أنا محتاج بقى أطلّعها، لأ غلط. أومال هاعمل إيه؟ هابدأ أوسّع الcomposition ليه؟ لإن الصندوق عندي أهم، مش قُلنا الحلقة اللي فاتت على حسب إيه الأهم؟ أنا المرّة دي عندي الصندوق أهم، فهنبدأ نعالج الcomposition نفسه أو نعالج الbackground نفسها عشان تتناسب مع الصندوق. فalready Adobe كتّر خيرهم حلّوا لنا المشكلة ديّة وعطوا لنا فكرة الgenerative fill. فتعالَ ناخد الgenerative fill مثلًا نعمل كده بالشكل اللي قدّامنا ده مثلًا على سبيل المثال، ونعمل generate للجزء اللي مش مضبوط هنا ده. تعالَ نgenerate generative fill generate. خلاص كمّل لي الصورة، تعالَ نختار مثلًا أحسن شكل ليها، أعتقد ده في اللذيذ منّه، ما فيش مشكلة. تعالَ اسحب ديّة ورا في الbackground خلاص الcurves خلّيها دلوقتي مش عاوزها، ماشي تمام. بس في حتّة بقى يا أبو حميد أنت الحتّة دي بتقول لنا دايمًا عليها إن هي اسمها لاسعة أو over exposure. بُص ما فيش تفاصيل فيها أصلًا، لو رُحت هتلاقيها لونها أبيض تقريبًا، تعالَ كده نبُص عليها كلون، هتلاقي لونها حرفيًا الsaturation 0 الbrightness 99 يعني في الwhite حرفيًا لاسعة. إيه الحل بقى يا أبو حميد؟ generative fill يا صديقي حدد كده أهوّة على الجزء اللي فيه اللسعة ديّة وخلّيه يgenerate تاني مرّة تانية ويشيل لي اللسعة دي خالص. تمام خلّصها لي، وبعدين دلوقتي تعالَ نشوف مثلًا أحسن شكل ليها برضه، أعتقد الشكل ده لذيذ. أنا كده جهّزت الbackground، طب الصندوق already جَهَز برضه الدنيا تمام. تعالَ برضه نجيب الحمام ونشوف الدنيا هتكون ماشية إزاي فيه معانا. تعالَ مثلًا أهوّة الحمامة ديّة الأولى والحمامة ديّة التانية، فتعالَ نعكس مثلًا ديّة تكون باصة في الاتجاه ده كده من التصميم لأ طبعًا أنا شايفها من تحت، المنظور بتاعي أو خط الأفق بتاعي هنا، فأنا لازم تكون فوق خط الأفق. ينفع أحطها هنا؟ كده إحنا الحمامة نفسها مقلوبة على ضهرها، فاهم قصدي؟ فلأ مكانها المناسب هيكون في الجزء ده من الصورة مثلًا. طب الحمامة التانية ممكن مثلًا نطلّعها من جوّه الصندوق. طب أنا شايف فين؟ أنا شايف راسها، آه شايف راسها، الجزء ده شايفه. طب الجناحات تقريبًا خط الأفق بتاعها نوعًا ما في الجزئية دي كده، فنبدأ نضبّطها بالنسبة للجزئية دي، فمثلًا تكون طالعة من الصندوق بالشكل ده كده، والحمامة التانية طالعة من الصندوق بالشكل ده. ممكن أكبّرها شوية بناءً على خط الأفق برضه، تعالَ أهوّة مثلًا كده. وابدأ بقى بناءً على الcomposition اللي إحنا عملناه دلوقتي ده، نبدأ نضبّط التصميم بتاعي أو نبدأ نضبّط الإضاءات بتاعتي. طب في جزئية أصلًا وفي مرحلة أنا خلّصتها من قبل ما أبدأها، إيه هي؟ بالضبط.
عملت الكونتاكت شادو بتاعي، لان انا اصلا اوريدي مفرغ الصندوق وخدت الشادو بتاعه اصلا من الاول. الخطوه الاولانيه خالص لما قصيت الصندوق خدت الشادو بتاعه وعطيت له مالتيبلاي، فبقى عندي بالشكل اللي موجود ده. طب تعالى بقى نبص اصلا هي الاضاءات بتاعت الصوره رايحه لفين وجايه منين، عشان بناء عليها هبدا اظبط انا الشادوز بتاعتي. فتعالى نظبط كده البرشايه بشكل سريع اهوت، وتعالى نملى الفيل. تعالى تمام. تعالى نبص كده على الشادوز اصلا اللي موجوده، هتلاقي ان في ميل هنا اهوت. نبدا نعمل لاير جديده، هتلاقي ان في ميل هنا مثلا بالشكل اللي موجود عندي ده، برضو نفس النظام، الاضاءه جايه بالجنب ده. عندي شادو واضح جدا في الجزئيه دي. مش الشادو ده واضح خلاص، يبقى ابدا اعتمد عليه، بما ان الصوره اللي ورا متصوره مش مدموجه او مش متركبه، عشان ما نتلخبطش مثلا بغلطه حد غيري. فالشادو اللي حاصل هناك ده تمام، نفس الشادو ده بنفس حدته، نفس النظام. انا عايز نفس الشادو ده يكون موجود هنا للصندوق. طيب انا عايز اظبط الشادو بتاعي، هبدا اظبطه ازاي؟ هاخد بقى نسخه من اللاير دي كده تحتيها، شيل اللينك عادي خالص عشان ما ابوظش الدنيا، واعمل كنترول تي فليب هوريزونتال، وابدا اظبط الشادو بناء على الشادو اللي هنا بنفس زاويه الميل. انا عايز نفس زاويه الميل بالظبط، فمثلا ممكن اعمل كده، ابدا اظبطها كده بالشكل اللي قدامي ده كده مثلا على سبيل المثال، ونبدا ندي الميل بتاع الشادو اللي ورا ده بنفس الطريقه كده بالظبط. تمام، مثلا بالشكل اللي قدامي ده. طب وبعدين هعمل ايه بقى في التلوين بتاعها؟ اصل هي كده، هي كده حرفيا فيها تفصيل الصندوق. هاخد نفس درجه الاضاءه اللي موجوده في الارضيه نفسها، هعمل حرف الاكس عشان ابدلها وتكون هي الباك كلر، او في نفس الفرونت كلر مفيش مشكله، واعمل الت شيفت باك سبيس. طب لو الباك كلر هعمل كنترول شيفت باك سبيس. الموضوع بس ايه يعني اختصار فيهم بس مش اكتر. بعد كده هدي ديت مالتي بلاي على سبيل المثال. تنفع اللينير بيرن، تنفع اللينير بيرن بس هتكون تقيله قوي، فالانسب هنا هتكون المالتي بلاي. بس بص كده، تعالى نبص مع بعض، هتلاقي ان في برضو ايه شويه هيس كده او شويه بلور كده على الشادو. لكن لما نيجي نبص عندي على الشادو اللي عندي ده هتلاقيه حاد قوي، فابدا انا اديله بلور. طيب البلور المناسب هنا اخليه يتلاشى ولا اخليه كله جوزيان بلور مثلا على سبيل المثال؟ لا، الانسب هنا الجوزيان بلور. ليه؟ لان انا لو عملت التلاشي يبقى انا ما راعيتش اصلا الشادو اللي موجود ورا. مش الشادو اللي ورا ده مش متلاشي، يبقى انا عايز اللي تحت ده برضو مش متلاشي. طب هيبقى ايه الحل دلوقتي؟ هروح اعمل فلتر بلور جوجيان بلور حاجه خفيفه خالص، مثلا 2 او مثلا 3 عادي، 2 مثلا على سبيل المثال. طيب الشادو تقيل قوي بالنسبه للشادو اللي ورا. طب ما هو طبيعي ان المفروض كل ما ادخل هيكون فيه هيز اكتر، او هيكون الشادو افتح شويه، بس برضو مش لدرجه ديت. طب الحل دلوقتي المفروض اعمل ايه؟ هبدا افتح الشادو نفسه اكتر. يا اما هقلل الفيل بحيث ان هو يقلل الايفكت بتاع المالتي بلاي بالشكل اللي قدامي ده، بس احنا برضو محتاجين نغمق سنه، فممكن يكون مثلا ايه بالشكل ده كده. يا اما نبدا بقى نروح بالليفلز مثلا ولا حاجه ونبدا نفتح، بس الافضل اكيد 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 ان احنا نقلل من خلال الفيل، فخليتها مثلا على 70%. طيب بالنسبه بقى للصندوق نفسه ايه ظروفه؟ انا عندي حاجه من اتنين. لو الصندوق نفسه اضاءاته وتوزيعته مش متناسبه مع المكان اللي هو فيه، ساعتها أنا هاحتاج أبدأ أرسم أنا على الصندوق مثلًا بالpen tool كده، واحدد إن الجزء ده مثلًا عايز يتغمق، وأتعامل بناءً على ده مثلًا، اللي هو إيه، نبدأ نحدد الجزء ده، ونبدأ مثلًا ناخد من نفس اللون بتاعه تمام، ونبدأ نعمل new layer وأدّي لها multiply زي ما أنتم شايفين قدامي كده selection، ونبدأ نغمق الجزء ده مثلًا. طب ماشي، ممكن نفتح مثلًا هنا، نبدأ نفتح شوية مثلًا من هنا، فأنا هابدأ أرسم الshadow بتاعي. لكن أنا الصورة اللي قدامي ديّة من وجهة نظري اللي أنا شايفها دلوقتي، إن توزيعة إضاءتها أصلًا مناسبة مع الbackground، بس محتاجة شوية edit. لو مش مناسبة هاروح أرسم، طب لو مناسبة لأ، هابدأ بقى edit من خلال إيه، من خلال الcurves مثلًا على سبيل المثال، آخدها أعمل لها clipping على الlayer اللي تحتها، ونبدأ بقى نتعامل على الslider ده. طيب إيه اللي محتاج عندي يغمق؟ والله الجزء ده محتاج يغمق. طب الجزء ده بيلعب فين؟ بيلعب في الshadows، فهنبدأ نسحب من هنا نغمق. تعالَ نغمق كده من الshadows من هنا. بُص إيه اللي بيحصل، بيغمق لي الshadows والmid tones والhighlights، بس بيغمق الshadows أكتر منهم هُم الاتنين. فتعالَ نغمق أكتر الshadows. بُص اللي بيحصل، already محافظ لي على تفاصيل الصورة. فأنا مثلًا هاسحب مثلًا الshadows ناحية كده هنا تفتيحة برضه إيه، من ناحية الhighlights، يعني باغمق وفي نفس الوقت باروح ناحية إيه، الجزء الفاتح أكتر، فأنا باغمق في كلّه بس أكتر في الshadows. ونبدأ نفتح شوية في الblacks عشان تدّيني style الhaze اللي موجود أصلًا في الصورة كلّها. الصورة كلّها فيها haze، فأنا محتاج أراعي برضه الجزئية دي. فنبدأ نفتح أكتر من هنا. بُص اللي بيحصل، بدأت تركب شوية أكتر في الصورة، وبالنسبة للأماكن الفاتحة نفسها محتاجة تفتح أكتر.
فهنبدا ناخد الوايتس نبدا نسحبها كده بس ما تلسعش مني مثلا ايه الجزء ده، فانا فتحت الوايت وجزء من الهايلايتس وغمقت ايه الشادوز. طب تعالى كده نسحب اكتر كده هنا اكتر، نخش على الميد تونز نبدا نغمق فيها هي كمان. بص اللي بيحصل معايا، بص الدنيا ماشيه ازاي معايا. تعالى مثلا نطلع كده سنه، ايوه كده انا ايه رحت اصلا غمقت مش الشادوز بس، ده انا غمقت الشادوز الكيرف اهو في الشادوز وفي الميد تونز مع بعض الاثنين في نفس الوقت، فغمقت معايا اكتر. تعال نفتح اكتر في الباك في البلاكس، عطت لي الحته الهيزي اللي حاصله في الباك جراوند. طب يا ابو حميد الصوره برضو لسه فيها حاجه غلط، يعني الاضاءات نفسها رخمه كده شويه، تحس ان هي فاقعه قوي كده، مش ماشيه مع الباك جراوند برضو. ايه الحل في هنا؟ هنا بقى هنروح للبلند مود. طيب البلند مود ده هنروح له بناء على ايه؟ بناء على ان انا عايز الافكت اللي انا عامله ده ياثر بس على الاضاءات، ملوش دعوه بلون العلبه او بلون الكرتونه. فهنروح على البلند مودز اللي هنا واديلها ليومانستي. بص اللي حصل، تعالى نعمل بيفور اند افتر. بص البيفور، بص الافتر، بص البيفور، بص الافتر. تحس ان خلاص هو احنا ظبطنا الاضاءه. طب تعالى نخفي كده الاضاءه ونظهرها. هو اوريدي عدل بس على الاضاءه، ما جاش يم الالوان. عشان كده لو تفتكر قلت لك ايه، افصل ما بين الاضاءه والالوان. تعال بقى يعني مع الحلقات اللي جايه ومع الشرح اكتر هفهمك شويه تريكات وشويه حاجات جوه بقى القصه اللي احنا بنتكلم فيها ديت، هتكسر الدنيا حقيقي. فلو لسه عامل سبسكرايب انزل اعمل سبسكرايب واعمل لايك للفيديو ضروري يا جماعه. فنرجع تاني لموضوعنا. خلاص احنا ظبطنا اوريدي مثلا اضاءه الكرتونه. تعال نبص مثلا على بقيه الحاجات او بقيه العناصر زي الطيور اللي طايره دي. بس لما نيجي نبص الصوره دي انا جايبها PNG من على موقع ياندكس. طيب انا دلوقتي الصوره فيها مشكله، هاخدها زي ما هي؟ لا، هخش اعدل عليها ونبدا نشيل الاجزاء الغلط اللي موجوده. فمثلا بالكيرفز كده بتاعه البين تول، ونبدا نظبط القصاء اللي موجوده هنا. تمام، تعالى كده مثلا. تمام اوكي، ديليت. برضو هنا في مشكله هي انا لاحظتها. تعالى كده من هنا ونبدا نقطع الكيرفات ديت ونعمل كنترول انتر باك سبيس. مسحناها ونبدا نظبطها كده ونعمل سيف ونرجع تاني للتصميم بتاعنا. فتعالى بيفور، بص افتر، ظبطت معانا. الصوره الثانيه نوعا ما مظبوطه وما فيهاش مشاكل، بس في حته تانية صغيره ممكن نتفاداها دلوقتي يعني. طيب تعالى بقى نشتغل على الحمامه ديت. ايه اللي هيحصل؟ هنروح نعمل الكيرفز مثلا على سبيل المثال، لان في كذا طريقه للاضاءات احنا مش هينفع ناخدها كلها في حلقه النهارده عشان ما اطولكش الفيديو والله. فهنبدا نعمل ايه، ندي برضو الهيومانستي لللاير بتاعه الكيرفز عشان بس نعدل على الاضاءات. الالوان هيبقى ليها حلقه لوحدها وهيبقى ليها شغل لوحده، هنبدا ان شاء الله نشوفه مع بعض في الحلقات اللي جايه. ونبدا نعدل بقى على الحمامه اللي قدامنا دي. طب هنعدل عليها بناء على ايه؟ بناء على ان انا عندي الحمامه ديت معاكسه للاضاءه، الضوء جاي من ورا، فطبيعي الجنب ده هيكون مطفي شويه. فتعالى نبدا نطفي من الجنب ده. فنبدا مثلا ننزل من الوايتس، الجزء الفاتح الابيض، ننزل ناحيه الهايلايتس، ننزل اكتر ناحيه الميد تونز مثلا في الجنب ده. تعالى بقى نبدا نغمق اكتر في ايه، في الميد تونز نفسها من هنا. تعالى نبدا نسحب من هنا مثلا على سبيل المثال بالشكل اللي قدامنا ده كده مثلا. طب البلاكس ديت مش ماشيه برضو مع الباك جراوند، نبدا نفتح في البلاكس، نبدا نرفع السلايدر لقدام. بص بص بص، عطالي افكت هيزي كده ولذيذ حاصل قدامي مثلا بالشكل اللي قدامي ده. طيب هل هسيبها كده؟ لا. ليه؟ لان المفروض اصلا الحواف بتاعتها جايه لها اضاءه من الخلفيه، مش في ريم لايت. طيب انا هروح بقى نرسم الريم لايت واحده واحده؟ لا، مش هنروح نرسم الريم لايت واحده واحده. امال هنعمل ايه يا ابو حميد؟ حدد يا صديقي على الحمامه نفسها من بره اوت لاين كده، ونروح على قائمه سيلكت موديفاي ونروح على كونتراكت. طيب الكونتراكت هيعمل ايه؟ هيدخل السلكشن ناحيه جوه. فنقول مثلا ل 20 بكسل، دخلت 20 بكسل بس 20 بكسل كتير. تعالى مثلا نرجع تاني كنترول زد وموديفاي كونتراكت نخليها مثلا 10، فدخلت جوه 10. بس انا شايف التحديد بصراحه اوفر فعلا، فممكن نخليها مثلا سيلكت موديفاي كونتراكت نخليها مثلا 5، وندي شيفت اف 6 نخليها مثلا على سبيل المثال برضو 5، ونعكس التحديد ونلون على الماسك نفسه باللون الاسود سواء بقى بكنترول اي او سواء بالبرش. فعطت لي زي هيس كده او تحديد حوالين الحمامه بالخط الابيض. بس طبيعي مش هتكون كل المناطق زي بعضها، يعني اكيد مش الجزء اللي هيكون موجود هنا ده من الحمامه هيكون واصل له ضوء جامد زي الجزء اللي موجود هنا من الحمامه. طب هعمل ايه هنا؟ هبدا بقى باللون الاسود كده ابدا اخفي من الجزء ده. طب اخفي الجزء ده وخلاص؟ لا، هبدا اقلل الفلو مثلا ل 20 او ل 14 على سبيل المثال. بس في نقطه هنا بقى، ان الجزء اللي واصل له اضاءه في الحته ديت مش هيكون زي الجزء اللي واصل له اضاءه في جانب معرض اصلا للشمس. طيب الحل هنا ايه؟ ان انا ابدا اخفي شويه من الجزء اللي هنا. فانا هروح للون الابيض عندي
بفلو مثلا 14 على اوباستي مثلا 100. وبس انا هحدد الشيك بوكس ده لان انا عندي اصلا اوريدي جرافيك تابلت. وهنبدا نخف اكتر من التحديد او من الماسك من هنا من الحتت ديت كده، بحيث ان هي بس تديني زي ريم لايت كده من قدام مش اكتر. انا مش عايز اكتر من كده. تعالى مثلا كده اهوت مثلا برضو نفس النظام من هنا، نبدا نخف اكتر بحاجه بسيطه كده. تمام تمام تمام. نفس النظام هنا كده، هتبدأ تدّيني زي effect haze كده وrim light موجود على الحمامة. بس تعالَ بقى بالراحة كده، برضه الجزء ده محتاج إن هو يدخل أكتر، كل ده المفروض يكون فيه إضاءة نتيجة الشمس اللي نازلة عليه. نبدأ بقى نمسح بالأسود من خلال الأجزاء اللي هنا ديّة كده، ونبدأ نفتّح في الحمامة من قدّام من الأجزاء المعرّضة للشمس نفسها من هنا. فإحنا already غمّقنا، ومن جوّه الماسك بدأنا نفتّح في الجزء الخاص بالحمامة. نفس النظام في الجزئيات ديّة. تمام. ممكن بشكل كده بما إن الريش نفسه المفروض يعني هو مش شفاف، بس في نفس الوقت مش مانع كامل للإضاءة، خاصةً الإضاءة القوية اللي جاية من هنا. فهنبدأ نفتّح في الريش نفسه باللون الأسود، ونبدأ نفتّح شوية أكتر من الريش بالشكل اللي قدّامي ده. نفس النظام هنا بالريش بالشكل ده، بشكل كده hazy بsoft rounded brush أهيّة عادي خالص. ونبدأ برضه نفس النظام من تحت كده بشكل faded على الريش. فهيدّيني الشكل اللي قدّامي ده. تعالَ نبُص كده الbefore والafter، غمّقت وبقت واقعية نوعًا ما بشكل لذيذ. طَب أنا عايز أtest، لسه قايلين إيه من شوية، هنروح نعمل black and white. طيب الblack and white هنسيبها على كده؟ لأ، الblack and white أول ما بتتحط بتأثّر على اللون وبتأثّر على الإضاءة. طَب أنا عايزها تأثّر بس على اللون، إن هي تشيل بس اللون. فهنيجي إحنا نعمل لها color. طَب الcolor ده عمل إيه؟ شال لك الإضاءة من القصة، فورّى لك إضاءة التصميم بس من غير ألوان. البلاك اند وايت بالكلر شال لي الاضاءه، بس هو عمل بلاك اند وايت للون بس ما اثرش على اللون. طب وريني كده النورمال بتاعها، النورمال بتاعها وبص الاضاءه اتغيرت. لكن لما نيجي نرجعها لا ظبطت فعلا. فانا شايف كده مثلا نوعا ما لذيذه الاضاءات عليها نوعا ما حلوه ومتماشيه قوي مع الباك جراوند. ناقصها بس حاجه بسيطه احنا اتكلمنا فيها النهارده التركية بتاعتنا، وهي الريفليكشن. طيب هنعمل الريفليكشن ده ازاي؟ تعال نخفي ده خالص، تحت اللاير بتاعتنا كده نيو لاير مثلا على سبيل المثال، اختار كنترول شيفت ان، ونبدا ناخد البرش السوفت راوند ديت اللذيذه، ونبدا مثلا نديلها سكرين، وناخد لون ونبدا نلون. ناخد اللون ونبدا نلون. ناخد اللون اللي نازل عليها ونبدا نلون. ناخد اللون ونبدا نلون. وكذلك واحنا ماشيين على الاجزاء ديت كده من هنا. نفس النظام من هنا. نفس النظام من هنا. نفس النظام بقى من هنا، لإن أصلًا هنا المفروض قوية، ففي reflections كبيرة هنا في الجزء ده مثلًا من الصورة، فهتدّيني شكل هيزي كده لذيذ. تعالَ نبُص before وafter. بُص المنظر لذيذ أوي. طيب الإضاءات عالية هنخلّي الهيز ده واضح، الإضاءات خفيفة هنبدأ نخفِّف معاها الreflection اللي حاصل. فتعالَ نخفِّف مثلًا بما إننا عاملين لها screen، هنخلّي الفِل مثلًا 70 في المِيّة. بُص كده الeffect، تعالَ بس بُص الeffect الاتنين بقى مع بعض before after before after. فتحس فعلًا حرفيًا الحمامة داخلة علينا، فاهم إزاي؟ تعالَ نبُص برضه على الحمامات التانية بنفس النظام وبشكل سريع كده. هنروح على الحمامة ندّي لها curves، نبدأ ندّي لها clipping عليها. نبدأ نشتغل برضه إن إحنا هنطفي من هنا، أو وبرضه نفس النظام من هنا نبدأ نغمّق شوية كده من هنا. نبدأ نفتّح أكتر في الblacks عشان خاطر تدّي الstyle الhazy. قُلنا بتفتّح في الblacks فبتدّيني الhaze. تمام. مثلًا بالجزء ده كده من التصميم. ونبدأ بقى تشوف الإضاءة جاية من الجنب ده، فكل الجنب ده هيبقى فيه نور، ونفس النظام هنا هيكون فيه نور. فبالبرش كده ونبدأ نضبّطها مع بعض بقى. الحتت دي مش واصلة لها إضاءة، فهابدأ أخفّفها أكتر شوية. نفس النظام هنا إيه، هيكون في بعض الrim lights هنا على مثلًا إيه، نحدّدها كده ونبدأ نخِف شوية من الharshness، ونبدأ نمشي عليها كده بالشكل ده. تدّيني الrim light اللزوز اللي حاصل قدّامنا ده كده. نفس النظام من هنا. من هنا كده نفس النظام. التحديدة أصلًا بتاعة الrim light ديّة هي عاطية لي أصلًا فكرة الreflections بتاعة الأرض اللي لسه هنراجعها برضه كمان شوية مع بعض دلوقتي. هتدّيني برضه إيه، إفكتاية لذيذة كده على الحمامة من تحت. نفس النظام من هنا. نفس النظام من هنا. يعني حرفيًا إحنا ماشيين كده اللي هو إيه، عادي، يعني إحنا مش ماشيينها بطريقة احترافية أوي برضه، بس هتدّي لنا برضه الfinal result بتاعتنا
لذيذة جدًا. تمام. تعالَ مثلًا للsoft rounded ونبدأ نعكس كده ونبدأ نمسح أكتر بحيث إن هو يدّيني حاجة زي gradient أو حاجة زي fade كده ليها. تعالَ نبُص كده before والafter نوعًا ما في اللذيذ. طب إحنا عملنا حاجة في الحمام هناك في فكرة الريش، إيه اللي هيحصل؟ نبدأ برضه نفس النظام، نفتّح فيها أكتر وأكتر، من هنا برضه نفس النظام، من هنا نفس النظام، الريش نفسه بيكون فاتح لإن هو أصلًا already بيعدّي جزء من الضوء، فكل ده المفروض يكون فيه فاتح. طيب الreflections layer جديدة تحت الحمامة نفسها screen، ناخد من ورا ونبدأ نفتّح عليها، نفس النظام من هنا أهيّة، تبدأ تفتّح من هنا، تبدأ تفتّح من هنا، برضه ممكن نعدّي شوية ضوء من ورا كده خفيف، نفس النظام من هنا، تمام أوكي، وهتطلع معانا بالشكل ده. ممكن أخفّفها برضه زي ما عملنا من شوية، الفِل بتاعها بقى 66. إيه اللي حصل معايا في الآخر؟ عاطت لي الشكل اللذيذ ده. تعالَ نبُص كده على التأثير بتاعها في الآخر كإضاءة. إحنا النهارده بنتكلّم عن الإضاءة، بُص الbefore بُص الafter، هنا before هنا after، ضبطت معانا أكتر وأكتر. تعالَ نعمل reflections للصندوق نفسه، مش الصندوق ده برضه نازل عليه إضاءة وفيه بتعكس إضاءة معانا، يبقى لازم يحصل فيها reflections هو كمان. فهندّي لها برضه screen زي ما إحنا شايفين قدّامنا كده بالlayer نفسها soft rounded، وتعالَ نبدأ نفتّح من الأماكن اللي حواليها اللي عاكسة إضاءة، مش الأماكن الغامقة. يعني الأماكن اللي هي يا تعدّي إضاءة يا تعكس إضاءة، لكن غير كده أهي حاجة بسيطة خالص أهيّة. ممكن برضه إيه، أظن الجنب ده هيكون فيه انعكاس جامد لإن أصلًا ناحية الشمس، فبرضه إيه، هيدّي لنا الشكل ده. نخفّف برضه الflow مثلًا أو الfill sorry، هيطلع معايا المنظر ده. لحد دلوقتي تعالَ نبُص كده الbefore والafter، تعالَ نحدد الlayers بشكل سريع ونبُص على الbefore ونبُص على الafter. before after before after، فضبطت معانا الدنيا جامد جدًا. طب ليه ما عملتش shadow للحمامة نفسها على الصندوق؟ لإن الحمامة already فوق الصندوق وفي زاوية ميل كبيرة أوي هترمي لي الshadow ده إيه، هنا برّه خالص، فكده، كده مش باين ومش هنركّز عليه، فأنا مش محتاجه خالص في الوقت الحالي. تعالَ نخفي الlayer ونبُص كده، لأ لذيذة، بس أنا برضه في إيه، في حتّة كده تحس إن الإضاءات في الصورة برضه مش حلوة أو في حاجة غلط في الصورة. هنا هييجي دور الألوان وتضبيط الألوان، ويأتي بعد كده لو ده تصميم social media هييجي دور الtypography. الtypography ليه حلاوته والألوان ليها حلاوتها، بس إحنا النهارده بنتكلم بس عن الإضاءة. فأنا ممكن أورّيك حاجة تضبط لك أكتر بقى التصميم برضه في جزئية الإضاءة، لكن مش أساسية دلوقتي إن أنا أتكلم عنها، بس إحنا خلّينا نعمل curves للصورة كلّها. مش بس للجزئية الخاصة ب حاجة معيّنة زي الصندوق، زي الحمام، لأ للصورة كلّها هندّي لها الhumanity ونبدأ نغمّق مثلًا ولنفترض من الmid tones. تعالَ كده بُص هتبدأ تدّي لك بقى effect مضبوط. تعالَ طب من الshadows، تعالَ مثلًا إيه، ندّي الcontrast ده، بُص، بُص، بُص المنظر، هتحس إن الصورة نفسها نوعًا ما مالت للواقعية. خِف شوية الفِل، ده كده زي إيه effect كده نهائي للصورة بتاعتنا. فهتحس إن الدنيا ماشية معاك طبيعية ولذيذة، وتحس إن الصورة نفسها مضبوطة من ناحية الcomposition، مضبوطة من ناحية الإضاءات، يتبقى بس الألوان والتفنيشة اللي في الآخر للتصميم. هو المفروض بقى في الآخر يكون في تفنيشة بقى، الألوان الأول هتتضبط مع تضبيطة الtypography مع ممكن camera filter. كل ده هنشرحه بإذن الله في الفيديوهات اللي جاي. أتمنى يا رب تكونوا استفدتوا ولو بقدر صغير، وأعجبكم الفيديو ولو بقدر كبير. فلو لسه ما شُفتش فيديوهاتي تقدر تروح تشوفها، هتلاقيها موجودة عندي في القناة، مفيدة جدًا الحمد لله. وأتمنى يا رب، يا رب تكونوا بتستفادوا دايمًا. أشوفكم على خير الحلقات الجاية